يا جماعة جيبوا كوشيك ولا حاجة كربوا معاي. راه معنا نقول ساعة وننكر. والله غلط. بطل يا يونس، ريح. حديث كان شيء. ريت، قال لك مش طايبة، ريت. قوم الاثنين اهو. ثم درت لك النار من اللوطة مطليب يلعب. ها؟ درت التنور ما درتليش؟ ريت هذه. ها، شوري هذه، ها. شوري يا مشيع تو. هوني ريت هذا، ريت هذا، ريت هذا. بس الاخ صالح، بس الاخ صالح يا جماعة. بالاستراك ربي. ريت، ريت. التنور كم فضيحة. ريت، ريت. أول مرة يديرها. يديرها هذا. محسن، ريت هذه. ريت هذه. لا، والله تبحت لها. لا حول ريت هذه، ريت، ريت. يا رب. قلت لها كم الشر، تقول عمرهم ما ذاقوا لحم. توا كملوا حوليين قوم. وين راح؟ وين راح؟ عارف عادك الغبر يا كلب بقر. يا جماعة النار هذه طفوه والله خطيرة. هذا المشكلة بعجاء وكان في الدرون يسكر. اللي يبقى مقعمز على هاو، اللي يقعد مقعمز على هاو، اللي يقعد في وقت هذا مقعمز. ترقى معاه البرنامج. لكن شوف، معلم والله ما عاد في شيء. طلع الخضرة يا هي الخضرة. بس عيني الخبر. قال محسن كلب وقهر. بوليسي. هذا هي راجل يتشرب هيك. أطلع بعدين الخبر، بعدين قلت حاجة ويقول هيك. لقيتها من هنا وقال لا. تعال يا بي. صورة، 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 صورة. تعال، تعال. هيك، هيك. إذا الحمر لي.